مرحبا بكم، مرحبا بكم في دبارة اليوم. مرحبا بك سي المنجي. donc بارك الله فيكم، وصلونا برشا ايميلات، برشا commentaire ات وبرشا تليفونات. عجبتكم الدباره نتاع الاسبوع الفارط اللي هي وزير مفور. الشيء اللي فرح اكثر انه كلمونا برشا اشقاء عرب وطلبوا منا علاش ما نعملوش دباره عربيه، خاطر نحن نتشابهوا. donc اليوم باش نحاولوا نعملوا دباره عربيه. دباره اليوم هي راس ديكتاتور في ال four. donc اول حاجة ناخذوا راس الديكتاتور نتاعنا، ما يسالش كي يكون صغير، ما ثم حتى مشكله، l'essentiel عفوا يكون ملحم كيما هكا. يظهر لك توا اللي راس الديكتاتور معمر، لكن كي تدوروا من هنا تلقاه فارغ بلاش مخ، وهذايا اهم حاجه. donc نحطوا راس الديكتاتور نتاعنا، ناخذوا الملح، نحاولوا نرشوه بالملح le maximum. قد ما نرشوه بالملح قد ما باهي، باش يولي هكاكا من اول نهار متملح من شعبه. نملحوه بالكدا بالكدا بالكدا، وناخذوا دبوزه حزب الحاكم، ناخذوا دبوزه حزب الحاكم ونحاولوا نصبوا في وذن الديكتاتور قد ما نقدروا بالحزب الحاكم. نصبوا بالحزب الحاكم، نزيدوا نصبوا بالحزب الحاكم، نصبوا بالحزب الحاكم، نصبوا بالحزب الحاكم، لين راس الديكتاتور يتعبى. نخليوه لهنا، ثم ناخذوا حاجة أساسية بالنسبة للطبخة هذه اللي هي زوجة الديكتاتور. بعد ما خذينا زوجة الديكتاتور القرنيطة، نخليوها لهنا بجنب الديكتاتور. وكما يقول المثل والناس الكل تعرفوا، وراء كل ديكتاتور قرنيطة تدور. donc بعد ما حطينا القرنيطة نتاعنا ناخذوا سليطة، احنا في تونس نقولوا سلاطة، في الشرق انتم تقولوا سلطة. donc ناخذوا السلطة نتاعنا نحطوا فيها الديكتاتور ونحطوا فيها bien sûr القرنيطة نتاعو، ونخليهم في السلطة هكاكا مديدة قاعدين على رواحهم. في الأثناء نحضروا حاجة أخرى، ناخذوا مثلا صحيفة بالماء كيما هكا، وناخذوا رئيس حكومة نتاع الديكتاتور نرنخوه في الماء بالكدا بالكدا، وناخذوا شوية حلبة كيما هكا، وكل قدير وقدروه نجموا نزيدوه الحلبة بالكدا بالكدا، خلطوهم مليح مليح مليح، ونخرجوا رئيس الحكومة، وهكا نتحصلوا على حكومة حلبة. بعد ما تحصلنا على الحكومة الحلبة نتاعنا، كل قدير وقدره bien sûr، ناخذوا تويكا مثلا مجلس النواب ولا البرلمان، كل قدير وقدره. نحلوا مجلس النواب، نلقاو déjà النواب كلهم مسيرين كيما هكا، يعملوا 66 كيف. نعاودوا نسكروا عليهم مليح مليح، نعاودوا نسكروا عليهم مليح مليح 5 سنين هكاكا، كل قدير وقدره بالكدا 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 بالكدا. وناخذوا حاجة اساسية بالنسبة لحكومة الديكتاتور والبرلمان اللي هي الجبن. الجبن مهم جدا بالنسبة لدبارة اليوم. نصبوا شوية جبن على الحكومة، مهم على الاخر. قد ما تعطي الجبن للحكومة قد ما باهي، قد ما تعطي الجبن للحكومة قد ما باهي. bien sûr مجلس النواب لازموا برشا جبن، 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 وهكاكا نخليوهم مديدة. donc تويكا باش نمشيو للمرحلة القادمة اللي هي ناخذوا مواطن مسكين قاعد يتقلى مشوي، نحطوه لهنا بالكدا بالكدا، وناخذوا باش نتلفوا ربطه كيما هكا سلك دبلوماسي. ناخذوا السلك الدبلوماسي لانه الشعب قاعد يتحرق وطلع الريحة نتاعو، باش نتلفوا بالسلك الدبلوماسي، نحاولوا نغموا مليح مليح بالسلك الدبلوماسي باش ما تطلعش الريحة نتاعو البرة. قد ما نغموه مليح قد ما باهينا للطبخه نتاعنا هذه. بعد ما كملنا هذه الكل تويكا نطلوا على راس الديكتاتور نتاعنا، نلقاوه déjà حضر. وكما قاعدين تشوفوا تبارك الله ما فيه كان اللسان. donc بعد ما حضر الديكتاتور نتاعنا نجموا وقتها tout de suite نفوروه لهنا، وناخذوا القرنيطه نتاعو bien sûr، وناخذوا القرضه، كل قدير وقدره، اللي ما عندوش قرضه ينجم ياخذ قرض، OK. بعد ما خذينا القرنيطه نتاعو نخبطوها مليح مليح، خاصة هاك الصويبعات، نخبطوا مليح مليح خاصة هاك الصويبعات، قد ما نخبطوا عفوا قد ما باهي. من بعد تحسبا خاطر القرنيطه تنجم تهرب، تحسبا نحضروا العوينة نتاعنا. وقت اللي حضرنا العوينة باش نحضروا بها الدباره نتاع الاسبوع القادم اللي 10 ملايين تونسي يتمناوها، اللي هي قرنيطه محشيه في العوينة. جعفر القاسمي في دبارة اليوم، يعطيك الصحة. شكرا جعفر القاسمي.